partie في la gestion des stocks اللي هي موديل دو ويلسون. غادي نشوفو شنو هو موديل دو ويلسون، شنو هو وحتى لي زيليمون اللي كيكونوا فيه. دونك اول حاجه هي لو كود دو باساسيون. شنو هو لو كود دو باساسيون؟ هو ولا كيتسمى لو كود لونسمون. مثلا واحد لونتربريز كيكون عندها واحد الكاباسيتي دو ستوكاج ديال 250 ارتيكل ولا 250 يونيتي، وكيكون عندها في العام كتكونسومي في العام 1000. يعني هاد لونتربريز هادي ميمكنش تجيب 1000 دقه واحده، دونك كيخصها انها تقسم ديك 1000 تبقى تجيب 250 250 250. يعني باش انها تلونسي تطلب ديك 250 باش تجيها، هذا هو اللي كيتسمى لو كود باساسيون، كود لونسمون. يعني هما لونسومبل دي فري لي لونسمون ديال واحد لا كوموند، اللي هي واحد لا كوموند مثلا اللي كيكونوا فيها لي فري دو تيليفون ولا دوك لي بابي اللي كتخسر ولا هادوك كامل اللي كيكونوا لي ديك لا كوموند. ثاني حاجه من بعد ما كتوصلنا مثلا السلعه لا ماغازان ديالنا، كيكون لو كود دو بوزيسيون. لو كود بوزيسيون يقدر يتسمى حتى لو كود دو ستوكاج. كود ستوكاج هما لونسومبل دي فري كي سير ا كونسيرفي مثلا ديك لا مارشانديز ولا لي برودوي اللي عندي، كيكون فيها الغارديان، كيكون فيها اللوايي، كيكون فيها مثلا السيكوريتي، كيكون على حسب، ولا كيكون باغ اكزومبل سيغتان برودوي كيتطلبوا دي كونديسيون، مثلا شي حاجه ديال لي كلاص ولا شي حاجه كيحتاجوا لي فريغو ولا. باش اننا نلقاو هاد الكود باساسيون ولا الكود بوزيسيون كيخصنا نلقاو واحد الحاجه سميتها لا كونتيتي ايكونوميك. هاد لا كونتيتي ايكونوميك راه كيكون فيها لو كود باساسيون تيغال لو كود بوزيسيون. هادشي غادي تفهموه باغ لا سويت. بالنسبه لا كونتيتي، هنا الا كنهضروا على لا كونتيتي هي ديك لا كونتيتي اللي قلت لكم في ليكزومبل، مثلا كونتيتي هي 250 250 250 250، هذيك هي لا كونتيتي. دونك لا كونتيتي هنايا هي الكونتيتي اللي كتكون في شاك كوموند. دونك الكود دو باساسيون سامبل كما قلت لكم، كيخصنا مثلا كوموند كل كوموند كيتقام عليا ب50 درهم. دونك درت واحد الكوموند 1 فوا 50، هذا هو الكود باساسيون، ما فيهش شي حاجه صعيبه. درت 4 لي كوموند مثلا ب50 درهم الكو يونيتير دو باساسيون، دونك 4 فوا 50 تيكالا 200 درهم. هي دونك هنا بالعاني درت كود لونسمون سي ال، حيت حتى الاخر كيبدا بوزيسيون، دونك الا درت سي بي سي بي راه تجي بحال بحال. دونك كود لونسمون هو النومبر دو كوموند فوا الكو يونيتير دو باساسيون. هنا النومبر دو كوموند كما قلنا في ليكزومبل ديالنا، واحد لونتربريز عندها لا كاباسيتي ديال 250 يونيتي، دونك وكتكونسومي في العام 1000، ميمكنش تجيب كامل 1000. دونك كيخصها تجيب اما 250 250 250 حيت على حسب الكاباسيتي ستوكاج اللي عندها. دونك باش نعرفوا حنا النومبر كوموند اللي غدير، خصنا نعرفوا الكونتيتي، هي لا كونتيتي، وخصنا نعرفوا الدوموند انويل، يعني شحال في العام كتكونسومي. دونك كنديروا الدوموند انويل مقسوم على 5 بالنسبه ليكزومبل ديالنا اللي عطينا. دونك الدوموند انويل هو 1000، مثلا الكونتيتي هي 250، كنديروا 1000 مقسوم على 250 باش نلقاو شحال من مره غادي نديروا واحد الكوموند، شحال من مره نديروا لا كوموند. دونك هي الدوموند انويل مقسوم على لا كونتيتي كتعطيني ان. دونك سي تري سامبل. دونك زينا ان هي ان، عوضناها بلا فورمول ديالها. دونك كود لونسمون ولا كود باساسيون تيغال الدوموند انويل مقسوم على لا كونتيتي فوا لو كو يونيتير دو باساسيون. دونك هاد الكود باساسيون راه ما فيهش حتى شي مشكل، باينه. دونك ديروا في راسكم بلي راه كل كوموند كيتقام علينا بواحد المونطون صافي. كنديروا الكوموند اللي المهم ديروا في راسكم باللي راه الكوموند كيتقام علينا مثلا ب50 درهم ولا 100 درهم ولا غير هادو، غير دي زيكزومبل صافي. دونك شاك كوموند عندي كنضربو فوا داك الثمن اللي عندي. المهم ديروا في راسكم باللي الكود لونسمون كيكون عندي شاك لونسمون ولا شاك كوموند كيكون عنده واحد الكو يونيتير. دونك غادي ندوزو دابا للكود بوزيسيون. الكود بوزيسيون دونك لا فورمول ديالو سي د لا كونتيتي ديفيزي سور 2 fois le prix unitaire fois le taux de position. Donc la quantité sur 2 fois le prix unitaire fois le taux de position.
هي le coût de possession est égal à la quantité divisée sur 2 fois le prix unitaire fois le taux de possession. Donc هادو كيكونوا دي دوني في l'exemple ولا في كما ديجا قلنا راه الكود بوسيسيون هو دوك لي فري كاملين اللي كيكونوا باش يحافظوا لينا على البرودوي اللي كيكون في لونتربريز حتى كيتباع. كامل هادوك لي فري كيكونوا في الكود بوسيسيون. سي بور سولا كيكون الكود بوسيسيون هو اللي كيكون بزاف طالع. دونك عندنا هنا واحد ليكزومبل دي سي دوموند انويل. عندنا هنايا 1000 unité ولا. دونك لا كونتيتي ا كوموندي هي كيلو ان نومبر دو كوموند كو دو باساسيون 50 درهم. دونك الا رديتو البال الا لقينا نومبر دو كوموند راه غير غنديرو غنملتيبليو فوا 50 درهم غادي نلقاو الكود دو باساسيون. سي تري سامبل. دونك تي سي لو طو دو بوسيسيون 8%. ça veut dire quoi هاد لو طو دو بوسيسيون؟ ça veut dire كل مثلا 100 درهم ستوكيناها راه كتقام علينا ب 8 درهم. دونك 100 درهم ستوكيناها في لا ماغازان كتقام علينا ب 8 دراهم. هذاك 8 دراهم مثلا فيها بزاف، فيها سيكوريتي، فيها كلشي، فيها لوغي، فيها بري يونيتير. بري يونيتير داكشي باش هو لو طابلو ديالنا فيه لا كونديتي 50 100 200 250. مثلا هاد 1000 غنبقى نجيبوها على شكل 50 كل مرة. اشاك فوا نبقى نجيبو 50 50 50 50. اشاك فوا نبقى نجيبو 100 100 بحال هكا. مثلا 500 غادي نجيبوها 500 500 هاني وصلت 1000. كما قلنا لو كود باساسيون ساهل، هو النومبر دو كوموند اللي عندي فوا لو كود دو باساسيون يونيتير يعني 50 درهم. الا كتلاحظوا هنايا 1000 اللي هي الضمون انيول مقسوم على لا كونتيتي 50 وكنضربها عاوتاني في 50 راه كتبقى لينا نيت 1000. دونك هو نفس الحاجه باش حسبنا كامله هاد لالين هادي. الا جيتو لهنايا هنا غادي تبان لكم ساهله في الحساب غير بالدماغ ديالكم. دونك عندي لا دوموند انيول هنايا سي عندي 1000 و لا كونتيتي كوموندي هي 500. دونك 1000 مقسوم على 500 كتعطيك جوج فوا 50 ديال الكود باساسيون هي 100. دونك ها هو هاد الكود باساسيون ساهل. دونك ها الطريقه باش حسبنا لو كو دو بوزيسيون. لو كو دو بوزيسيون قلنا هو الكونتيتي على جوج فوا البري فوا لوطو تا هو راه جيست ديفورمي. الا كتلاحظوا هاد لا كولون هادي اللي بالاخضر ردوا البال الكو توتال هنا عندي 1040 580 410 400 445 500. فين كاينه المينيموم هي 400. دونك 400 الا كتلاحظوا شي غومارك هنايا بلي الكود باساسيون تيغال الكود دو بوزيسيون. فهمتوا دابا شنو بغيت نوصل لكم من هذا ليكزومبل؟ بلي لا كونتيتي اللي كنا كنقلبوا عليها في الاول لا كونتيتي ايكونوميك، لا كونتيتي ايكونوميك هي 250 هي اللي كيكون فيها لو كو توتال وصل للمينيموم ديالو. لو كو توتال سافو دير لو كو دو باساسيون زائد لو كو دو بوسيسيون يعني وصل للمينيموم ديالو. عقلوا على هادي فاش كيتساوى الكود باساسيون والكود بوسيسيون كتكون عندنا لو كود توتال، وديك لا كونتيتي اللي كتكون عندنا هي اللي كتسمى لا كونتيتي ايكونوميك. دونك عندي لو كود دو باساسيون تيغال لو كود بوسيسيون هي لا كونتيتي ايكونوميك. دونك غير خصنا واحد لا فورميل ديال هاد لا كونتيتي ايكونوميك باش نقدروا ديريكتومون اننا نخرجوها. دونك كل واحد كنعاودوه بلي فورميل ديالو. هادي جوست مثلا اللي بغى يعرف منين جات هاد لا كونتيتي. المهم في الاخر كتخرج لينا لا كونتيتي ايكونوميك هي راسين كاري ديال جوج دوموند انيول فوا الكو دو باساسيون مقسوم على البري يونيتير فوا لو طو دو بوزيسيون. دونك كتحتاجو نتوما غير هادي هادشي ما عندكم ما ديرو به غير بالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا منين جات وصافي. دونك هاد لا فورمول حتى هي خصكم تسجلوها عندكم تخدموا بها باغ لا سويت. دونك نومبر دو كوموند هنايا ديجا شفناه هو الدوموند انيول على الكونتيتي. فريكونس دو كوموند بارفوا كيكون مطلوب حتى هو يعني شحال فريكونس دو كوموند يعني هنا لي زاني لي موا اللي كنديرو لي موا عندي 12 موا مقسوم على النومبر دو كوموند. مثلا بحال ليكزومبل نيت اللي عندنا ديال 1250 1250 250 نبقى نجيبها مثلا شاك تريميستر كل تريميستر غنجيب يعني هنايا الا درتي 12 مقسوم على 4 تعطيك 3 يعني شاك 3 موا
غادي نعاودو ديك لوبيراسيون ديال اننا نجيبو داك نديرو داك لا كوموند ونجيب عاوتاني السلعه. هذا هو الفريكونس دو كوموند. الا بغيتو بلي جور كديرو 360 صافي. دونك اكزيرسيس غادي تحاولوا توقفوا لا فيديو في هاد لابارتي هادي وغادي تخدموا هاد ليكزيرسيس. ابخي المهم هو التصحيح ديالو كيفاش خرجناه. بالنسبه للكود بوزيسيون فإلا عندنا لي دوني راه كيكونوا كافيين باش نحسبوا بلا فورميل الاولى. دونك غنحسبوا بها. ملي ما كيكونوش كيخصنا نحسبوا بهاد لا ميثود هادي. دونك عندنا لونتربريز KL estime à 10% le taux de possession de son stock. La consommation annuelle de son article X représente 100 000 dirhams, soit 10 livraisons. Donc, هاد ليكزومبل هذا غتفهمو منو الطريقه الاخرى باش كنحسبوا لو كود بوزيسيون. بالنسبه لو كود دو باساسيون سي تري سامبل، كيبقى لو ميم. دونك عندي لو ستوك مويان هي لا كونسوماسيون انيول اللي عندي باغ اكزومبل هنايا 100,000 مقسومه على جوج فوا النومبر د ليفريزون. هنا ما تنساوش ديروا لونتر بارونتيز في الكالكولاتريس حيت تقدروا تغلطوا فيها ولا شي حاجه. دونك نديرو اكزومبل هنايا نحسبوا عندي ستوك مويان هي لا كونسوماسيون انيول. درتها هنايا باش دونك فوالا نقسمو على نحل قوس جوج فوا نومبر د ليفريزون اللي عندي زد القوس. دونك هذا هو ستوك موين اللي عندي. نفس الحاجه بالنسبه لهادو كاملين. مثلا بالنسبه للسطر اخر السطر غادي نديرو 100,000 مقسوم على 10 فوا جوج هي تعطيني 5000. دونك لو كو دو بوزيسيون شنو كيتساوي في هاد لا ميثود هادي؟ كيتساوي ستوك موين فوا لو طو دو بوزيسيون. ستوك موين فوا لو طو دو بوزيسيون. دونك ستوك موين عندي هنايا ستوك موين عندي هنايا هو يساوي 5000 فوا مثلا 0.1 حيت عندي لو طو بوزيسيون هو 10%. نفس الحاجة هنايا هادي 5000 فوا 10 يعني كلشي هادشي اللي الفوق بحال قلتي قسمنا على 10. دونك ها هو بالنسبة للكود دو باساسيون سي سامبل. قلنا النومبر د ليفريزون فوا مثلا 50 اللي هي هادي الكوانيتور دو باساسيون 50. فاش حسبنا لو كود دو باساسيون ها هو والكود بوزيسيون. دونك سي سامبل كنحسبو غير ستوك موين هي لا كونسوماسيون انويل مقسوم على جوج فوا نومبر د ليفريزون. غير هنا ردو البال في ليكزومبل بريسيدون كيكون هنايا اون كونتيتي كيكون 1000 ارتيكل. هنايا دابا راه اون ديرهام ياك. داكشي علاش ما ضربناش باقي فوا لو بري حيت ديجا تضرب هذا فوا لو بري. دونك غير ليكزومبل الاول كيكون ديريكت لي زارتيكل اللي عندي ولا اون كونتيتي. هنايا كيكون بالدراهم صافي ردوا لي على البال. دونك لو كو توتال هو الكو دو بوزيسيون بلس لو كو دو باساسيون. ها هو حتى هو نفس الطريقه. الا رديتو البال كما قلنا بلي هادي باغ اكزومبل ندير لها شي كولور. دونك الا رديتو البال هادي فاش كتكون عندي لو كود بوزيسيون 500 الكود باساسيون 500 كيكون عندي وصلنا للمينيموم في لو كو توتال. هذا هو لوبجيكتيف ديال الموديل دو ويلسون. يعني كنلقاو لا كونتيتي ايكونوميك اللي هي مثلا لا كونتيتي ايكونوميك هي هنا العكس 100,000 مقسوم على 10. 100,000 مقسوم على 10 تعطيني 10,000 هي لا كونتيتي ايكونوميك. باش بهاد الطريقه هادي يكون عندي مثلا 10 د ليفريزون نومبر دو كوموند 10 صافي. وصلنا لوبجيكتيف ديالنا هو لو كو توتال كيكون وصل للمينيموم ديالو. الا لاحظتو كامل هنايا راه هذا هو المينيموم ديالو. بالنسبه الا بغيتو تعرفوا هادي غير بالنسبه عاوتاني للناس اللي بغاو يعرفوا منين جات ديك لا فورميل ديال لو كود بوزيسيون جبناها من ستوك مويان عندي كما قلنا. لو كونسوماسيون انيول ها هي كونسوماسيون انيول اللي هي نومبر دو كوموند اللي عندي فوا الكونتيتي اللي كاينه في شاك كوموند فوا لو بري فوا مقسوم على جوج فوا ان. دونك هنايا
كتمشي ليا ان مع ان كتبقى ليا كي فوا بي على جوج صافي ونضربها فوا لو طو دو بوزيسيون. دونك راه سي تري سامبل. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم لا فيديو تستافدوا